दिल का सुकून मीडिया यूट्यूब चैनल। हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें। किसी भी छोटे बड़े प्रोग्राम, ऑल इंडिया मुशायरा, नादिया मुशायरा, दीनी तकारीर, जलसा, तिलावत के वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए संपर्क करें। हमारा मोबाइल नंबर हमारे चैनल पर मौजूद है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى. كان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ما شاء الله ما شاء الله. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها. ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات. ما شاء الله ما شاء الله. बहुत खूब سبحان الله. وكان الله غفورا رحيما. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك
أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم.